عندي سؤال. ليش بعضنا لما يشوف واحد شايل الشاي بطريقة مختلفة يقول له يا أخي أنت معاق ما تعرف تشيل الشاي؟ ليش كل هالتنمر؟ وهل الإعاقة صفة وصف أو طريقة واستنقاص؟ معكم المهندس تركي الدوسري في حلقة جديدة من بايوميديا. السلام عليكم. تدري ان بعض المجتمعات القديمة قبل أكثر من 2000 عام قبل الميلاد زي العصر الإغريقي وغيره كان عندهم رؤية خرافية لتفسير الإعاقة، لدرجة أنه أي مولود ينولد وعنده أي إعاقة أو نقص معين في أحد أعضائه كانوا يعتبرون هذا الشيء للأسف تكوين خلقي غريب، ويعتبرونه نذير شؤم بقدومه للحياة. الحمد لله على نعمة الإسلام. ويعتقدون أنه دلالة على غضب الإله. تصدق وصلت إلى أنهم صاروا يقتلون أي مولود يجي بشيء شاذ في جسمه، ومرات يوصل القتل لأمه عشان ما تولد زيه مرة ثانية. حاشا، هذول أخذينها باكج كامل، الولد وأمه. بما أننا نتكلم عن العصور القديمة، كلنا نعرف أنه أساس الحياة عندهم مبني على أن البقاء للأقوى، وهذا من الأسباب اللي دفعتهم لإبادة هؤلاء المعاقين، اعتقادا بأنهم غير قادرين على نفع أنفسهم وغيرهم، وأنهم عالة على المجتمع. كانت هذه الثقافة الشائعة في المجتمعات آنذاك، إلا يمكن الحضارة الفرعونية كان الوضع مختلف شوي، حتى جاءت العصور الوسطى بالنظرة اللي تساوي بين أطياف المجتمع دون تفرقة. من هنا بدأت النظرة لذوي الاحتياجات الخاصة أو الأشخاص ذوي الإعاقة، وهو المصطلح المتفق عليه عالميا. بدأت تتغير النظرة بشكل إيجابي وملموس إلى ما وصلنا له الحين، اللي مو أصبح بس مساواة، إلا صار تفعيل لهذه الفئة في كل المجالات الحكومية والخاصة، وتوفير كامل الخدمات اللي يحتاجونها، والراحة والرعاية والحقوق لهم، وإتاحة الفرص لهم في الوظائف والمناصب في كافة المجالات الإدارية والثقافية والرياضية. منظمة العمل الدولية عام 2001 تبنت برامج خاصة فيهم، برامج تدريبية لتوظيفهم من منطلق العمل الشامل ليتم دمجهم في سوق العمل، مما جعل جميع المؤسسات الحكومية والدولية تضع نظام الكوتا أو نظام الحصة النسبية، واللي يخصص لهم نسبة في سوق العمل لضمان حقوقهم والعيش بكرامة، حتى أثبتوا كفاءتهم وأحقيتهم بالعمل مقارنة بغيرهم من خلال الأداء العالي والتطور المستمر والإبداع اللامحدود. وخير دليل على هالكلام النماذج الكثيرة اللي أثبتت جدارتها بوضع بصمات لا زال الجميع يعايشها ويستفيد منها في كل المجالات. ستيفن هوكينج أحد أهم علماء الفيزياء في العصر الحديث، واللي أصيب بمرض العصب الحركي اللي ما منعته إعاقته من حصوله على مرتبة الشرف الأولى من جامعة أكسفورد الأمريكية، واكتشافه لنظرية الثقوب السوداء ونظرية اللامحدودية للكون. توماس أديسون اللي كلنا نعرف أنه من أشهر العلماء في العالم، لكن اللي ما نعرفه أنه أصيب بالصمم في بداية حياته، ومع هذا كانت اختراعاته من أهم الاختراعات المؤثرة في تاريخ البشرية، كاختراع المصباح الكهربائي وكاميرات التصوير اللي نعتبره الأب الروحي لأي مادة يتم تصويرها. نيكولاس فوجيسيك الشاب الاسترالي المتحدث والمفوه الذي لم يخلق بساقين ولا ذراعين، أي بلا أطراف نهائيا، صاحب الرسالة اللي يقول فيها إن الخوف إعاقة والإحباط إعاقة، وإن ذوي الإعاقة أمثالي ليسوا أقل من باقي البشر، وأنهم بالفعل قادرين على اجتياز الصعاب. مصطفى صادق الرفاعي الكاتب العربي الشهير الذي فقد حاسة السمع بعد المرحلة الابتدائية، لا زالت كتبه على منصات المكتبات العربية والعالمية: آداب العرب، إعجاز القرآن والبلاغة النبوية، رسائل الرفاعي. كل هذه الكتب تشهد له. قاهر المستحيل الدكتور السعودي عمار بوغس ولد ببعض العيوب الخلقية صنفت أنها إحدى الحالات النادرة، لكنه واجه مرضه وتحداه حتى تخرج من الجامعة،
واصلا لأعلى المراتب العلمية. تم تعيينه كأستاذ في الجامعة، وهو صاحب كتاب قاهر المستحيل. الدكتور عمار اللي شرفنا اليوم بمداخلته معنا في بايوميديا. اليوم لازم الشخص من ذوي الإعاقة يقول لكل المجتمع إنه الإرادة هي المفتاح اللي يفتح أي باب من أبواب الصعوبات والعقبات. اليوم لازم الشخص من ذوي الإعاقة يؤكد إنه الإعاقة الحقيقية هي إعاقة فكر، إعاقة همة، إعاقة إرادة، إعاقة طموح، إعاقة أمل، وليست إعاقة جسد. هذه النماذج وغيرهم الكثير والكثير اللي سمعنا عنهم وشفناهم، نشوفهم حولنا في كل مكان، يضربون لنا المثل في الإصرار والإبداع اللامتناهي. وهذا إن دل فإنه يدل على أن الإعاقة الحقيقية في العقل والفكر وليست في الجسد. تخيل أنه حسب تقرير منظمة الصحة العالمية يوجد في أنحاء العالم أكثر من 1 مليار شخص من ذوي الإعاقة، يعني شخص من بين 7 أشخاص راح يكون من ذوي الإعاقة. بعض الناس راح يشوفون أن العدد هذا كبير، لكن البعض الآخر راح يشوف أننا كسبنا 1 مليار شخص عندهم همة وإرادة وأمل بالمستقبل. وهذا يشكل دور كبير على الفرد والأسرة والمجتمع والحكومات والجمعيات المتخصصة للوقوف مع هذه الفئة الغالية علينا جميعا، بالتعامل الأمثل معهم وإعطائهم قيمتهم الحقيقية ودعمهم نفسيا ومجتمعيا. وبحكم التخصص بالأجهزة الطبية حبيت أقول لك أنه الدولة توزع الأجهزة التأهيلية للأشخاص ذوي الإعاقة بمعدل 3 إلى 4 أجهزة طبية للمريض، مثل الكراسي المتحركة، الأسرة الطبية، العكازات والمراتب الهوائية وغيرها كثير. وتذكر أن كل معاق ذو احتياجات خاصة، وليس كل ذي احتياجات خاصة معاق. ولا ننسى أن وراء كل ألم أمل. وبكذا وصلنا لنهاية حلقة اليوم. اكتبوا لي في التعليقات حابين نتكلم عن إيش في الحلقات الجاية، ولو تعرفوا أحد يهمه الموضوع أو من الأشخاص ذوي الإعاقة انشروا له الحلقة عشان يشوفها ويعرف مين المعاق الحقيقي. ولو فاتتكم حلقة من الحلقات السابقة شوفوها. انتظرونا كل خميس الساعة 7 المساء. سلام.